Test. Okay, this is August 20th, 1973. The time. Look out. Oh, man. Going into. Where are they? Come on back here. Follow me. اهلا بيكم كل حبايبي المتابعين، يا رب تكونوا بخير. النهارده هنبدأ قصة جديدة، قصة مرعبة عن اشهر سفاح في تاريخ الاجرام والقتل، السفاح ادوارد جين المشهور بمنشار ولاية تكساس. ولكن من الشيء الغريب ان كان ادوارد جين السفاح يبدو خجولا للجميع. كل من يرى وجهه يقول انه مثل الملاك الطيب او الشخص الخير، وكان دايما لطيف مع جيرانه في القرية اللي كان بيعيش فيها. عمره ما كان يتخيل يوم ان العالم كله هيتكلم عنه من صحافة واعلام، وعمره ما تخيل كمان ان هيكون ملهم لمخرجي وصناع السينما في هوليوود. صنعوا الكثير والكثير من الافلام عن قصة حياته المرعبة. كانت عنده هواية غريبة جدا، وهو ان يخطف النساء ويقتلهم ويقطعهم الى اجزاء ويعلق اجسادهم ويقطعهم بالمنشار الكهربائي زي الجزارين في المذابح الامريكية. وكان دايما بعد ما يقتل ضحيته كان يقتطع منها اجزاء علشان يشويها في النار وياكلها، او احيانا يسلقها علشان يستمتع بلحمها الطري وشرب حسائها. ولم يكتفي بذلك فقط، كان كمان بيصنع من جلودهم شنط جلدية او مفارش على الترابيزات ومقاعد للكرسي اللي كان بيجلس عليه، وكان يأخذ عظامهم ويصنع منهم كراسي، وكان بيكسي الكراسي بجلود النساء اللي كان بيقتلهم، لانه كان بيسلخ الضحية بعد قتلها وبعد ذلك يقطع اجسادهم الى اجزاء. وكان بياخد جماج من النساء يصنعها طفايات للسجاير او فازة علشان يحط فيها الورد، وكان بيعلق الجثة من رجليها زي الذبيحة بالظبط، يربطها من رجليها ويعلقها في السقف ويجيب المنشار ويشقها نصين. اتولد السفاح جين سنة 1906، وكان يعيش في بلدة لاكروس في مقاطعة اسكانسوس الامريكية التابعة لولاية تكساس. وكان ادوارد جين الابن الاوسط في العائلة، ومن الغريب ان كانت امه امرأة مسيحية متدينة تحافظ على التعاليم الدينية والتقاليد القديمة، وكانت محافظة جدا في تربية ابنائها ومساعدة الناس والادب في المعاملة معهم، وكانت دايما مواظبة على اعطاء الدروس الدينية والتعليم لابنائها يوميا، وكانت دايما بتحذرهم من ارتكاب الذنوب والكبائر، وكانت تقول لهم ان من يفعل الخطية او الذنوب يذهب الى جهنم ويعذبه الله. ولكن كانت تعلم تعاليم اخرى منحرفة، وهي انها كانت تصور دائما المرأة على انها وجه الشيطان او رسول الشيطان على الارض، وكانت دائما توعظ بقصة ادم وحواء في الجنة، وتقول ان حواء هي من اخرجت ادم من الجنة وتعاونت مع الشيطان على اخراج ابو البشرية ادم من الجنة حتى يعيش ابنائه في الذنوب والخطايا ويسعون فسادا في الارض. وكانت تقول ان المرأة هي المانع الوحيد لدخول الرجل الى الجنة، وان لها الدور الاول في دخول الرجل الى جهنم، وكانت بتحذر اولادها دايما علشان ما يقعوش في الخطية والذنوب وحتى لا ينحرفوا عن تعليم الله. وقررت ذات يوم ان تعمل في التجارة، ففتحت محل للمواد الغذائية حتى تخدم اهل القرية وتضمن مستقبلا مؤمنا ماليا من اجل اولادها. ولكنها ايضا كانت تعامل ابنائها بمنتهى القسوة، كانت دائما تضربهم
عندما لا يسمعون الكلام أو يطيعونها في أي شيء. وكان أولادها يقولوا لنفسهم: إزاي أمنا تعلمنا عن الرحمة وعن الإنسانية في معاملة الناس، وهي نفسها كانت تعاملنا بمنتهى القسوة والعنف. أما والدهم جورج فكان رجل ضعيف الشخصية، وكان مدمن على المشروبات الكحولية، ولم يكن له دورا في أي يوم مع هذه الأسرة. فكانت هذه الأسرة مليانة بالمتناقضات، وعمره ما كان ليه أي دور فعال في تربية أولاده. وكان لا يقدر على حكم امرأته أبدا، لأنها دائما لا تطيعه، وكانت دائما تأخذ دور الراجل في المنزل. ومع الوقت والتجارة أصبحت أمهم غنية جدا، وجمعت مبلغ كبيرا من آلاف الدولارات. فقررت الانتقال من القرية التي كانت تعيش فيها هي وأبنائها، التي تدعى قرية لاكروس. وكانت دائما تقول على هذه القرية إنها منبع الخطيئة والذنوب، بسبب حانات شرب الخمر وبيوت الرذيلة. وبالفعل في العام 1914 انتقلوا إلى مزرعة نائية في مكان مقطوع في ضواحي قرية بلاينفيلد، وكانت تبعد حوالي ربع ميل عن أقرب منطقة سكنية مأهولة بالبشر. وعلى الرغم من كفاح الأم بأن هي تبعد أبنائها عن فساد المجتمع اللي كانوا عايشين فيه، ولكن جميع محاولاتها باءت بالفشل. ومن المعروف في علم الطب النفسي إن من المستحيل إن الأسرة تقدر تسيطر على أبنائها، أو إنها تقدر تعزلهم عن المجتمع والعالم اللي هم عايشين فيه، لأن أغلب طبيعة البشر هي التمرد على التقاليد والأعراف. وفي عام 1940 توفى والد إيدي، الرجل الذي كان دائما يحتسي الخمر وغائبا عن الوعي في أغلب الأوقات. ولذلك اضطرت الأم أن تستعين بأبنائها في العمل معها في المحل التجاري الجديد في القرية النائية. ولذلك أجبرت الأم على أن يعيش أبنائها وسط المجتمع بين أهل القرية الجديدة، لأنهم كانوا يبيعون البضائع لكل سكان القرية سواء رجال أو نساء. لذلك اندمج أبنائها في المجتمع بحكم المهنة والظروف التي يمرون بها. ولكن إيدي قرر أن يعمل مهنة أخرى غير مهنة العائلة، وهو أن يكون مربيا للأطفال أو جليسا لهم. وهذا العمل يعتبر غريب بالنسبة للذكور في المجتمع الأمريكي، لأن من المعروف أن جليسة الأطفال هي امرأة أو فتاة شابة. ورغم ذلك أن العائلات التي كانت في القرية كانت ترحب بإيدي أن يكون جليسا لأطفالهم، لأن إيدي كان يبدو لطيفا جدا وإنسان لا يبدو عليه الخطورة. وكان إيدي معجب بأخيه الكبير هنري، لأنه كان قوي البنية ويقدر على الأعمال الشاقة. وكان أخيه هنري يمثل الحماية الشخصية لأخيه إدوارد جين. ولكن مع الوقت تحول هذا الحب والإعجاب لأخيه هنري إلى عداوة كبيرة. وعندما كبر إدوارد جين قال في نفسه: أنا لا أريد أن أخي الكبير يتحكم في. أنا الآن أصبحت كبيرا وسأكون القوي الوحيد في هذه العائلة، لأن هنري أخذ دور الأب بعد أن توفى أبيهم، لأنه الأخ الكبير. وكان يكره أخيه هنري كرها شديدا، وبدأت تظهر شخصية السفاح والمجرم داخل إيدي. في يوم من الأيام عاد الأخ الأكبر هنري إلى المنزل، ولم يجد أخيه إيدي أو إدوارد قد حضر بعد، واكتشف أنه قد تأخر في العمل. وعاد إيدي من عمله الذي هو جليس للأطفال. ولكن هنري الأخ الأكبر واجه إيدي وقال له: كيف تكون شابا في مرحلة الرجولة وتعمل جليسا للأطفال مثل الفتيات؟ وكان هنري غاضبا جدا وصوته عاليا في المنزل، ووجه أصبع الاتهام للأم وقال لها: أنت التي أفسدت إيدي وجعلته يبدو كطفلا حتى الآن أو كفتاة صغيرة. ولكن الأم رفضت بشدة أن يتدخل هنري في تربية ابنها إدوارد، لأن إدوارد كان دائما يطيع أمه في كل شيء، فكانت تعتبره الابن الصالح. وكانت تعتبر هنري الأخ الكبير إنه تمرد على تربية أمه والتعليم الدينية. وكانت الأم تقول لهنري: إن أخلاقك فسدت بسبب اختلاطك بالمجتمع الذي يعيش في الخطيئة. ولكن إدوارد نظر لهذا الأمر
وإن هنري قد علا صوته على أمه وكلمها بطريقة غير مهذبة. فقال إدوارد لنفسه: لازم أوقف هنري عند حده حتى لا يعلو صوته مرة أخرى على أمنا. فلم يكن إيدي يسمح لأي كائن حي أن يأذي مشاعر أمه ولو حتى بكلمة أو صوت عالي، وكان يحب أمه بشكل هستيري. وفي عام 1944 شب حريقا في المزرعة الخاصة بعائلة إيدي، ونهض هنري وأخيه إيدي لمحاولة إطفاء الحريق ومنع انتشاره في بقية أجزاء المزرعة. وفيما الأخوان يتصارعان مع ألسنة اللهب، عاد إيدي وحيدا إلى المنزل وهو يصرخ باسم أخيه هنري، مدعيا بأنه قد اختفى أثناء محاولتهم إطفاء ألسنة اللهب في المزرعة. فقامت الأم باستدعاء رجال الشرطة، اندهشوا بأن إيدي نفسه الذي ادعى باختفاء أخيه بأنه يقول لهم: هيا لأريكم جثته بجانب الحريق، لأنه كان يقول في أول الأمر إنه لا يعرف مكان أخيه وإنه قد اختفى أثناء إطفاء الحريق. وبالفعل أخذ رجال الشرطة إلى مكان جثة أخيه هنري، ووجدوا جثمانه ممددا على الأرض مع وجود آثار للضرب على رأسه. ولكن لم يتوقع رجال الشرطة أن يكون إيدي هو من ضرب أخيه على رأسه أو إنه هو الذي قتله. وقال رجال الشرطة لأنفسهم: لا يمكن أن إيدي يفعل ذلك، لأن إيدي كان بالنسبة لهم الفتى اللطيف الذي كان يرعى الأطفال الصغار والذي لا يقدر أن يقتل بعوضة. وبسبب هذه الفكرة التي كان يأخذها رجال الشرطة عن إيدي، كان إيدي يرتكب الجرائم بكل حرية، لأنهم لن يشكون فيه أبدا، لأنهم كانوا يرونه وكأنه ملاك. وبعد دفن الأخ الأكبر هنري وإقامة المراسم الجنائزية، عاش إدوارد في حضن أمه، وكان يقول لنفسه: إنني أنقذتك يا أمي، أنقذتك من ابنك الضال هنري. وكان إيدي دائما يحكي مع أمه كل شيء بمنتهى البساطة، فإنه كان بالنسبة لها الابن المدلل والمطيع. وفي العام 1945 ماتت الأم أيضا بسبب عدة جلطات في القلب. وشعر إدوارد بعد ذلك بأنه قد أصبح وحيدا في الدنيا بعد أن توفت والدته. وفي هذا الوقت اعتمد كليا إيدي على نفسه في لقمة العيش، واشتغل في أعمال متعددة ومتنوعة غير مجالسة الأطفال. كان أحيانا يعمل شيالا للبضائع مثل ما كان يفعل أخيه هنري. وأخذ إدوارد يغير من معالم المنزل من الداخل، فقد أغلق كل أبواب الغرف التي كانت تعيش فيه أمه حتى لا يتذكرها ويشعر بالحزن. وفضل العيش في المطبخ وفي غرفة جانبية صغيرة، وكانت غرفة نومه في الطابق السفلي. وكان إدوارد جين شغوفا بقراءة الكتب، ولكن كانت ليست كتبا عن القصص أو الروايات، ولكن كان يشتري الكتب الطبية المختصة بتشريح الجثث. فكان يشتري الكتب الخاصة التي تحكي عن قصص السفاحين في تاريخ الولايات المتحدة الأمريكية. وكان أيضا يشتري الكتب التي كانت تتكلم عن الأموات والقبور. ومع مرور الوقت ظهرت عادة جديدة لإدوارد أو هواية جديدة، وهي زيارة القبور في الليالي المظلمة. وكان يقضي الليل كله في المقابر ويدنس هذه المقابر، إنه كان يهدمها ويخرج الجثث والعظام ويأخذ أجزاء منها إلى منزله، يأخذ بعض الجماجم وبعض العظام، وأحيانا كان يأخذ جثة المتوفي كاملة إلى المنزل. ومع مرور الوقت زاد الإحساس بالوحدة لدى إدوارد، وكان يقرأ أيضا قصص القبائل آكلة لحوم البشر والقبائل التي كانت تقطع الرؤوس في أمريكا الجنوبية. والشيء الغريب أيضا إنه كان يحكي هذه القصص المرعبة والحوادث الحقيقية للسفاحين والقتلة على الأطفال الصغار الذين كان يجالسهم. وابتدأت زيارته للقبور تزداد على مر الزمن حتى أصبحت شبه يومية. وكان يشتري دائما الصحف اليومية ويفتحها على صفحات الوفيات حتى يعرف من مات من أهل القرية، حتى يذهب ليلا ويأخذ أحد أعضائه الجسدية. وأحيانا كان يأخذ جسد المتوفي كاملا
ولكن إدوارد كان يأخذ فقط جثث الفتيات والنساء ويذهب به إلى القسم السفلي من المنزل الذي كان يعيش فيه ويسلخ جلودهن، لأنه كان يريد أن يشعر بإحساس الفتيات. كان يريد أن يكون فتاة أو بنت، وهذا بسبب الكلام الذي كان يقوله له أخيه الكبير هنري. كان يقول له دائما: أنت مثل البنات والفتيات لأنك تجلس الأطفال. ومن هنا ظهر عنده هاجس خطير، هو أن يشعر بشعور البنت، كيف تكون وكيف تشعر. فكان بعد أن يسلخ جلود الفتيات كان يخيطه من جديد وكأنه جسد نسائي، ويرتديه ويشاهد نفسه في المرآة، وأصبح مهووسا بالتحول من رجل إلى امرأة، وكان يحلم تغيير الجنس، فأصبح أن يحلم أن يكون امرأة كاملة. وقال بعض علماء الطب النفسي إن إدوارد كان يريد أن يكون مكان أمه في الواقع، لأنه كان يحبها كثيرا، وكان يريد أن يشعر بأن أمه لم تمت وأنها تحيا في هذا المنزل. قام أحد الأطفال الذين كان يرعاهم إدوارد بزيارته في المنزل، فأراه الرؤوس البشرية التي كان يملكها ويخبئها في المنزل في صناديق خشبية صغيرة، وكان يخدع الأطفال ويقول لهم: إنني حصلت على هذه الرؤوس من أصدقائي في جنوب أمريكا من القبائل التي كانت تقطع الرؤوس. وعندما قام الطفل بإخبار أهل البلدة أخذ الجميع كلامه على محمل الهزل، وقالوا إنه طفل صغير ويؤلف القصص الخيالية. وكان أهل القرية يمزحون مع إيدي بعد أن سمعوا هذه القصص من الطفل الصغير، وكان يمزحون معه ويقولون له: كيف حال الرؤوس المقطوعة؟ هل هي بخير؟ وكيف حال أصدقائك في أمريكا الجنوبية؟ هل تقابلهم ويهدونك الرؤوس المقطوعة؟ فكان يجيبهم إدوارد: نعم، أرسلوا لي الكثير من الرؤوس، وأنا أحتفظ بها في غرفة نومي وأنام بجانبها على السرير. وقال لهم إن بعض الرؤوس قد تعفنت ورائحتها كانت كريهة جدا، فقمت بدفنها أمام المنزل. ولم يتوقع أحد إن إيدي يقول الحقيقة منذ البداية. في أواخر الأربعينيات وبداية الخمسينيات من القرن الماضي تلقت الشرطة الكثير من البلاغات عن فقدان فتياتهم بشكل غامض، وكانت حملات البحث شاسعة في ذلك الوقت، وكان يبحثون في الغابات وفي كل مكان مهجور. وكانت توجد 4 قضايا محيرة بالنسبة للشرطة، وأول هذه القضايا كانت اختفاء الطفلة جورجيا ويكلر البالغة من العمر 8 سنوات، وكان ذلك في الأول من مايو عام 1947. وبالرغم من تبرع المئات من المتطوعين من السكان للبحث عن الطفلة جورجيا، إلا أن القضية أغلقت لأنهم لم يجدوا أي أثر للفتاة، ولم يعاد فتح القضية حتى اليوم الذي تم القبض فيه على إدوارد جين. والقضية الأخرى حدثت بعد اختفاء جورجيا بعد 6 سنوات، وكانت القضية لفتاة تبلغ من العمر 16 عاما، وكانت الفتاة تدعى تايفلين هارتي، وكانت تقوم برعاية الأطفال. كانت جليسة للأطفال مثل إدوارد جين. وفي يوم من الأيام كانت تجالس الأطفال وتأخرت عن المنزل، وقد قام والدها بالاتصال على المنزل الذي كانت تعمل فيه، وقام والدها أيضا بالذهاب إلى هذا المنزل. وعندما اقترب منه وجد بقعا من الدماء بالجانب الآخر للمنزل، وعلى الفور اتصل الأب بقسم الشرطة، وجاءت الشرطة سريعا ووجدت بصمات غامضة لأصابع أيدي وأصابع أقدام، ولم تكن هذه البصمات بصمات الفتاة المختفية. وبعد بضعة أيام وجدت الشرطة الملابس الخاصة التي كانت ترتديها آفلين ملقاة بجانب أحد الخطوط السريعة. وفي عام 1952 في شهر نوفمبر توقف رجلين بجانب إحدى حانات شرب الخمر، ومكث بضع ساعات لكي يرحلا إلى رحلة الصيد، لأنه كانت توجد منطقة من الغابة لهواة صيد الحيوانات البرية. ولكن هؤلاء الرجال اختفيا تماما بعد أن ذهبا إلى رحلة الصيد، ولم يجدوا لهم أثرا بعد ذلك. وفي العام 1954 اختفت إحدى صاحبات الحانات أو بارات شرب الخمر،
وكانت تدعى ماري هوجان في ظروف غامضة، وكانت قضيتها مشابهة للقضايا السابقة، حيث لم تجد الشرطة إلا بقعا من الدم. ولكن هذه المرة وجدت الشرطة بعض الرصاصات الفارغة التي أطلقت بالتأكيد من سلاح ناري. واستنتج رجال الشرطة بأنه تم قتل الضحية في هذه المرة بسلاح ناري. ووجدوا أيضا بجانب بقع الدم وطلقات الرصاص الفارغة آثار مغروسة في الطين لعجلات السيارة. تبين فيما بعد إنها من نوع السيارات فورد التي يستخدمها أغلب الريفيين في أمريكا. ورجع الأمل من جديد إلى المحققين، وشعروا بأنهم سيمسكون بالمجرم في أقرب وقت بسبب كثرة الأدلة التي كانوا يجدونها. وفي إحدى الأيام تم القبض على إدوارد جين، ولكن ليس بسبب ذكاء المحققين أو بسبب الأدلة التي وجدوها، ولكن بالصدفة التي مكنت المأمور سكالي بكشف مرتكب هذه الجرائم الغامضة بسبب أحد الشهود الذي رسم صورة باليد لوجه شخص كان متواجدا بسيارة فورد قبل وقوع الجريمة بلحظات. ومن شبه رسم الوجه الذي كان في الصورة استدل مأمور الشرطة الذكي على أن هذا الوجه يشبه وجه إدوارد جين، وتم القبض عليه بالفعل وتم التحقيق معه، ولكنه أنكر كل الجرائم والتهم التي وجهت إليه. وذهبت الشرطة والمحققين الجنائيين إلى منزل إدوارد جين، ووجد العديد من الجثث والرؤوس المقطوعة وبعض أجزاء الجلد من جلود النساء والوجوه المسلوخة، والكراسي التي كانت في غرفة المعيشة المصنوعة من عظام الأموات، والجماجم التي كان يصنع منها طفايات للسجائر. ولكن مع الوقت والضغط عليه في التحقيقات بدأ إدوارد يعترف بكل الجرائم التي ارتكبها جريمة تلو الأخرى، فاعترف بكل الجرائم النسائية فقط، وقال لهم إنني لا أقتل الرجال، لابد وأنه يوجد قاتل آخر خفي هو من ارتكب جرائم القتل ضد هؤلاء الرجال. ولكن الشرطة لم تصدقه، فأخذوا بالبحث في مزرعة إيدي حتى يعثرون على أي دليل آخر بإدانته في اختفاء الرجال أو لضحايا أخرى قد تم الإبلاغ عن اختفائهم. وبعد أيام من البحث المكثف وجدوا 10 جثث أخرى مدفونين في مكان واحد في أطراف المزرعة، ولكنه قال في اعترافاته بأن هذه الجثث لا تعود إلى أحياء بل تعود إلى الأموات الذين كان يسرق أجسادهم من المقابر. فما كان من الشرطة إلا الاستئذان من أهالي الموتى حتى يفتحون القبور مرة أخرى ويتأكدوا من وجود الجثث أو العظام في قبورها. وبالفعل تم فتح القبور، ولكن الشرطة لم تجد الكثير من أجساد الموتى في قبورهم. ولم تستطع الشرطة من محاكمة إيدي إلا في قضيتين فقط كاملة الأدلة، وفي ذلك الوقت لم يكن تحليل الDNA مستعملا في مباحث الشرطة الجنائية. وتدخل بعض المحاميين للدفاع عن إدوارد جين بادعاء أنه مجنون ومريض نفسيا وعقليا حتى يفلت من العقاب. وكانت طريقة الإعدام في ذلك الوقت في جميع الولايات الأمريكية هي الصعق بالكرسي الكهربائي. وانتشرت أحداث هذه القضية في جميع جرائد العالم لأنها كانت جرائم بشعة للغاية وغريبة من نوعها، حتى أخذ الأطباء النفسيين بدراسة هذه الشخصية الغريبة والفريدة من نوعها في ارتكاب الجرائم. وقام أحد الرجال الطماعين الذين يبحثون عن الأشياء الغامضة بأخذ بعض أجزاء العظام والجثث والرؤوس المقطوعة بعرضها للبيع في معرض قد أقاموه داخل مزرعة إدوارد جين. ولكن أهل القرية اعتبروا هذه جريمة كبرى في حق الموتى وإهانة لأهالي الضحايا، فاجتمع أهل القرية بالشعل النارية وحرقوا المزرعة كاملا بالمنزل وما فيه ومعرض الجثث والعظام لرجال الأعمال الجشعين. وبعد أن تم الكشف على القوى العقلية لإدوارد جين تم إيداعه بمستشفى الأمراض النفسية لمدة 10 أعوام، لأن كانت حالته سيئة جدا وكان يهزي بالكلام ويتخيل أشياء غير موجودة. وبعد 10 سنوات أقر الأطباء بأن إدوارد جين جاهزا للمحاكمة لأن حالته العقلية والنفسية قد تحسنت كثيرا. وتم عرض المحاكمة في 7 نوفمبر عام 1968، وبعد عدة جلسات والاستماع لعشرات الشهود وتقديم الأدلة التي تم العثور عليها في أماكن الجرائم جميعا، وجد القاضي إدوارد مدانا ومذنبا بجريمة القتل من الدرجة الأولى
ولكن بعد الوقت من الحكم بالإعدام على إدوارد جين ساءت حالته النفسية والعقلية مرة أخرى، وقد كبر في السن، وتم عقد جلسة أخرى وقدم محامي إدوارد أدلة تفيد بأنه مريض عقليا ونفسيا. وقد حكمت المحكمة في هذه المرة بأنه غير مذنب، لأنه قد فعل هذه الأفعال بغير عقل رابح، لأنه مريض عقليا ونفسيا. وتم نقله لمركز الولاية للطب النفسي وعلاج الأمراض العصبية، وتم إيداعه بها بقية أيام حياته، وظل في المستشفى النفسية إلى أن توفى في العام 1984 في يوم 16 من شهر يوليو. وهكذا انتهت قصة إدوارد جين الملقب بمنشار تكساس. ولي سؤال عندكم أحبائي، هل فلت الشيطان بفعلته أم كان هذا المجرم يمتلك حظا كبيرا حتى يفلت من حكم الإعدام بالكرسي الكهربائي؟ ضعوا تعليقاتكم أسفل الفيديو لأعرف رأيكم في هذه القضية، وللقاء في جريمة غامضة أخرى. وكان معكم ياسر موسى.